المؤمنة يعني تشيزار رايهم بكي يعني تشيزار يرون دار غني بويا روتي أرجماني أتوم على المؤمنة يعني تشيفا من الرئيس يعني تشيزور الرئيس منقوه أنا إن شاء الله تعالى ومدينكو ربي نلافس إرّا وليادة تشيفنا درا ربي قويا كنا نجاه صوم قويا هم كنا صومنا أزين قاعد ربي نلافس الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين رجع ربي صوم كنا نراها تقبل والرأي تقبل وجه ربي نراها تقبل آمين آمين رجع إن شاء الله تعالى دعائي تمديمنا wanni hadda ofis isinis yaadachiisu waa xiqqoodhuma gabaabsee fadlu tabkiiri ila salawaati alkhams gara salaata waqtii shananiitti yeroodhaan deemuun khayrii hammamii qabaa dursanii sa'aatii salaatarraa daqiiqaa hambisanii otu waqtiin salaanni dhaabbatun gahin inumayyuu otu waqtiin adhaaniin bahuyyuu hin gahineen waqtii hambisanii gara masjidaatti deemuun yeroodhaan gara masjidaa dhufuun kun faayidaa inni qabu insha Allahu ta'ala irraa dubbannaa فإن من فضل الله ورحمته بعباده ربين طلعوا في الرحمة في قبر التنزاتي قد إسان إلاف في سجد طاعات أدى وان التين ربي ساني اتدعاتا وان التين ربي ساني قبرا ربي نساني فقد والتبكير إلى الصلوات الخمس قرى صلاة وقتي شنيتي غنم سجون يوكان يرود أنجر صلاة تديمون من الطاعات التي غفل عنها كثير من المصلين عبادة نمني باين الرادقة الراي يرود أنجر صلاة تدفون وان نمني دنون الرادقة الراي جئن يروك إنك ركيست فلا يحضرون إلا عند إقامة الصلاة يو جرالا في قريب نما يرو إقامان قد ومالي كان اندف نجرا قريب نما أو بعد الشروع في الصلاة إيغن من صلاة التسين في مالي نما دفون صلى الله نجر قرين إقاما كيست في قادفا قرين صلاة جل قبمه في غاغر صلاة ترفع أكفت بودت حفودان فضيلة باين نما جلا درب التجر ولقد ضرب سلفنا الصالح أروع الأمثلة وأصدقها في التبكير إلى الصلاة والرسالة توتا غر صلاة يرود أن ديمو كنا فكين هجي ثاني الرا نوم اللسانه يقول عدي بن حاتم رضي الله عنه صلفك استان امنتكو عدي بن حاتم نمن جرمو مالج ما دخل وقت الصلاة تكا وقت صلاة هنسين حتى اشتاق إليها أمن صلاتكنا حوتي أمن كجيلي أكم ساعتين صلاتات أفوري رجدي أمن حوتي وقتين صلاتات كاين سين نجي معنى كان أبوليين نمن رب خيري قلبي سار ركاي وان خيري كن أفو إسسر دجتشو أتوني قلبي ساين حوين تكاثلان ندفنج وما أقيمت الصلاة منذ أسلمت إلا وأنا على وضوء تكا
eegan islaamummaatti seene salaanni iqaamaan godhamne anaa wada'adhee salaataa qophaa'ee jiru malee takkaa iqaamaan hin godhamne jedhe. Amma obboleeyyan kiyya ويقول سعيد بن المسيب ما أذن المؤذن تكان من مؤذنين أذان قونه منذ 30 سنة إيجا وقاس الدماتي عمرك يرى وقاس الدما مؤذنين أتوني أذان قدنين مسجد سينا إلا وأنا في المسجد حالا مسجد سينا ملي مؤذنين تكا أذان قونيج درس أتو مؤذنين أذان قدن غير مسجد أدفه مسجد سينا إسا تحيّا صلاة كيه مؤذنين أذان قد وما نظرت إلى قفا رجل في الصلاة سعيد كن مالجد سعيد كن تابعي بكما دسي عالم تابعي كيسا بكما أباسنا قد علمي دان اللي سنة رسول ربي توجد دان اللي نما بكما سنة إرغم ربي كنا كغاريتي نما اتهجة الرأي عالم بكما أنت كاجد إلالين بيكو جد غرق لنا ما إلالين بيكو يقول وما نظرت إلى قفا رجل في الصلاة تكاءن قولين ما صلاة كيس إلالين بيكو جد صلاة جماعة همن تكي مسجدة صلاة تكاء قولين ما لا صلاة بيكو جد akkas jechuun maal jechuudha takkaa saffal awwalii malee hin dhaabanne jechuudha takkaa saffal awwal malee dhaabadhee salaateen beeku nama saffii lammaffaa fi sadaffaa saffii duddubbee dhaabatu qolee namaa ilaalaa dhaabbata an yeroo hunda saffal awwaliin dhaabadhaa jedhe ammallee wamaa faatanii salaatul jamaa'ati mundu 40 sana إيجا وقاء فرتماتي تكا صلاة جماعة دربين بيكوجة وقاء فرتما أوقات الخمسة وقتي صلاة جماعة تكون صافة ديلا قرقودا كان كابو كان قويا فرتمامتي جاء فرتمامتي وقاء فرتما تكا صلاة جماعة دمالي صلاة بيكو يا رب نلافظ كل لافظ ربي ربنا فلافظ يا رب نلافظ آمين آمين ومن فضائل التبكير إلى الصلوات نمنقر صلاتات يرود أنقر مزيدات في درس أتو صلاني من أذان من إقامان قد من اتنسين من درنا من غير صلاتات ديم وان اني ارغت الرا فكفان استغفار الملائكه ملائكات ديفم ربي اساف كدت نمتك على بكيدا نيا صلاه مسجد صلاتي يرون ندفه مسجد سينه ملائكه ربي همن نتائه صلاة سنة إيجتشورا مسجد كيسا همن نتاون ملائكة ربي تو استغفار جتي في جن نمنس عمس إرغنية صلاة في مسجد سنة كان في الصلاة صلاة مكيس تجر جتشوتو إصاب الرفة مجاء ربي برد يو ساعاتي تقوتا إلا ساعاتي تقون كان استغفار ملائكة أرغتا ساعتي تكون كان صلاة مكيسة جرنا نكون جتشون إذا كتب ما تاجن من صلاة وقتي لا درب ويدفو فضيلة قد كاناتو إذا يقد فضيلة قد كاناتو رب برا إذا أرقم أبليين نمني صلاة جماعة كان إقامة ممالي اتسين ممالي جلقه ممالي غير صلاة تديمون إسا اللافين
فضيلة بريدة كانت سجلا درباجرا يوكا ونن أما أذانين قدموف أقامان قدمت ونن هجتو يوكا وما دنياتي يوكا دنو ما يوارغتين هجتو يوكا ما لا يانو مهاثا يوكا وما همتا يوكا وانجل ويتو هجتا يوكان وان وانجل ثنتان خيري ثنتان هجتا يوكا وانجل ما هجتا يو ما لا يانو ما كيسا غلي همي وي كيسا غلي وتمنك نجدو صلاة نجلا گه فضيلة مقاتمد أبلين كيا غر صلاة تيرو ديمون استغفار ملائكة كنا نما أرجت شيء سجدني أكا حديث رسول ربي تنجر صلى الله عليه وسلم ثانيا لما فان نمني يرودان دربو إيغر مسجدا في تاي صلاة إيغتو ونن أرجتو إدراك الصف الأول وما فيه من الفضل العظيم والثواب الجزيل صفي أولا تاو فضيلة صف الأول كان تاو قبدو نما دربو إيدو فتو أرغتا نما دربو إيدو فتو فضيلة صف الأول كان أرغتا روى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حديث كيسة ترجمان ربي نجن لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول نمني أتو أغاني باثوف صف الأول تاو كان كيسة وانجرو خيري أغاني باثوف صفي أولا تاو كيسة جرو نمني أتو بيك ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا لاستهموا إيغانا هتابو فتمالي صف الأولي كان هتامل انتسطو جدمي أغاني كان هتاثيبو ملي هتانسفو ملي مبافتو جدمي تائي ترتيب إيغتي هتافو دتي أغانا كان بازا ترتيب إيغتي هتافو دتي صف الأولي كان تاء أجد النبي عليه الصلاة والسلام صف الأولين ورّا ربي قلبي بني في شوقي خيري تكجلو قلبي كيسا كاي وهن دربال جچو قلبي سار ركاي فضيلة أكنا كانت أباچو ربي قلبي كيسا بوفنان نما دنوت اتفايدو غارين نما يوم درب ويدو في صف الأول كانت هاورا غرغدا كانت تركچو تلافا غارين دور مبويتو دفه ولفه صف الأولي تاورا بكي فنكلن سفرتا تاود التلافة ماليف راها قبا إركتشو راها قبا بكي تاون كلن سفرنا قبا صف الأولين بكا دنوت صف الأولين كان يجول ببشو تايجرم بكا دنوت صف الأولي والسامون حافي كانوا يجول ببشو يا ربي الله في ذيف كان شبابا كان ما شاء الله نما ربي الله في ذيف نما غرغدا كيسا يسنو مكبا كيسان كون غرغدو مكبايو ببريدا مجرايو كيسان كان ما شاء الله صف الاولين بك غري غريتي يجول مفاق ابيجر يچو برين كيا كنافو صف الاولي تاني فضيله غدا كان ارغچون ملائكه ربي رحمة والرسالات كنتي نمني صلاة كنجرن يرون صلاة رحمة متا قبار أنقذت نم جرن كران بينين كران قبان كبنين مسلين نمني صلاة كن متا قباران رحمة ربي تنم جرن رحمة نم كن يستر راجل كبجنا صف الأول كان الراجل كبلال كنا مدينة كنا مكن صف الأول الراجل كبلال صف الأول الرامو غرا مرغا كان الراجل كبا غرا مرغا كان الراجل نمي غرا بتا كانت غاتو رسول ربي صلى الله عليه وسلم فضيلة صفي أول الرا غرا مرغا كان تاود بنان بي لا صفي أول قفايون فضيلة ما صفي غرا مرغا كان تاود غما ربي بنان بي صفي غرا بتا كان غدو مديسه بنادو مديسه غرا صفي مرغا كان عندك سنبونان ارغما ربي إيساني فضيلة صفي غرا بتا كان تاو مدبتن رب الله في ثاني فيس
gara saffii bitaa kana taa'uun immoo namni saffii bitaa isa qaawwe kana fayyise kana argata jechuun immoo dubbannaan dhiisanii immoo gara kana dacha'an sahaabaan rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam ummanni salaftoota obboleeyyan waan isaanitti dubbatame kana sur'aa istijaabaa rabbi kenneef akkuma dhagahaniin jawwabuu rabbi kenneef akkuma waamamaniin owwaachuu rabbi kenneef akkuma khayrii dhagahaniin itti hojjechuu rabbi isaanii kenne rabbi nuuf haa kennu. namni yeroodhaan gara salaataatti dhufu kan inni argatummas saffii awwalaa kana dhaabbatee rahmanni jalqaba masjiida kanatti rabbiin biraa gadi roobu warra saffal walii kanatti kan roobu dura nama kanatu argata warra kana rabbi nu haa taasisu. ثالثا صدفان إدراك تكبيرة الإحرام نمني يرود أنجل مسجد في درب صلاة إيجتو تكبيرتا حرمنا إسا الله أكبر إتين صلاة حرمت مكنا أرغت كل تكبيرتا ون تكبيرتا جدامي دنيا كان رت جدام جن ون هم تكبيرتا إيراني جهنجر جدام فديلانسا تكبيرتان كل هم تكبيرتا إيراني تكبيرتا إتين صلاة حرمت مكنا ون جهنجر جن إذا كان إماما وجين كتبتشون فضيلة قدر نمني إماما وجين كان كتبته نما يرود أنجر مسجدات دي مكانته ربي سالافظة وهي من أفضل التكبيرات ومفتاح الصلاة نبينا عليه الصلاة والسلام مالجدا رواية ترمذي حديث أنس بن مالك أضيف من رسول الله عليه الصلاة والسلام مالجدا من صلى لله 40 يوما في جماعة نمني قيا أفرتما أني أفرتما صلاة الجماعة جاتك بلتي كدن كواتك كيساهن دبن إجتي جماعة نمني صلاة جاء النبي ربي عليه الصلاة والسلام يدرك تكبيرة الإحرام يدرك التكبيرة الأولى تكبيرتا حرمنا تكبتي جتشو قيا أفرتما وقتي شنن إمامني اسم برتي حرمنا تكبتي إماما وجن قيا أفرتما نمني جماعة كان صلاة جل النبي عليه الصلاة والسلام كتبت له براءتان كلنا لما ربي إذا برس جل النبي عليه الصلاة والسلام براءة من النار وبراءة من النفاق نمنكن منافق مع الرئيس كل إبد الرئيس كل جت ربي إذا كتب جل الرسول ربي عليه الصلاة والسلام ويا فرت ما بلا إنك وجا فرت ما أنت كاسر هذا جماعة أنت بنجرا إن كان عمري ساهم منجرا تكان برت مال إمام من حرم النجرا نهو إسجر رجلا يرون من سلفاكم ورب التلافذكم حياة أفيو دكوسة من التفتح ماله يوبك برادم مسجد دفتح ماله يروهن ده إمام نيسا برت حرمت عمري ساسر الجماعة أرغتو نتي إسجر راقو يما أفرتمايو walitti dhaabnee guyyaadhuma 40 arganneerra jechuu hin beeynu obboleeyyan kiyya namni guyyaa 40 takbiirtaa iraamaa imaamaa wajjin qaqqabatee harramatee salaatee munaafiqummaarra rabbiin qulqulluu ta'uu isaaf ragaa baha ammas ibiddarraa rabbi isa qulqulleessa jedhane yaa rabbi meni qulqulleessa yaa rabbi nu laaffis rabbi sinna maa laaffisaan nu laaffis إلى وان دوبتي نديبو كنا يا رب نراديب وان دوبتي نديبو كنا يا رب نراديب وان غربكيت نديبو كنا يا رب نراديب آمين إذا غرف الدرات والفنيتاون فضيلة كانت أبا بولينك يا أرففان الدعاء بين الأذان والإقامة نمني يرون أنجر مسجدات في وانتن أرغتم مس دعائي قدو أذاني تيف إقاما كان جوابم تودا جدم تسان نمني أرغتو نما يرون أنجر مسجدات نمني يرون أنجر مسجدات في رب التلاف فنه
كان هند حرمان تاجر كان هند أباجر ربنا نبزي سنجران ربنا هوفق دعاء يقول النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي هنجلا الدعاء بين الأذان والإقامة الدعاء بين الأذان والإقامة لا ترد دعاء قدو أذاني تيف قدو إقامة جدم تجن هنما جوابا تمالين ديبتو كان جد رسول ربي تبر صلى الله عليه وسلم إذا نمني يرو أذاني نذان مبكي جرو نمني يرو أذاني نذان مسوكي ساكي سجرو سوكي تاي خرطمو خرادي ما خرطمو نمني يرو أذان محمد لي ودون قبني نمني يرو أذان محمد لي صلاة يوكبان قبني أذان ميران سلبتر يرو ملفاكو يرو كم دعائي كان أرغتي خرطا حياة مزاهم بدعائي كان أبي دعائي رسول رقابة هيف كان أذاني في قاما قدو ونكرة مهن جواب مكان جدا مكانا نهندي حاجة مال ربتي حاجان كينيا تون لادا همنا جدا ملكا همين دموبريين بكا بكا إرغم ربي مدعائي تجواب مجدا مكانا بكا بكا أرغني الرجل كان إدي كانت أرغتا مبكا جدا مكانا يو إرت أرغم نمالي أبوليين كيا ملكاهم سي إسان نو أرغما بكا كنا يتيو أرغمني ربي برامل كينيا أرغن دعائي نو جوابما مينما ربي سالا فمنان اتديم ربنا هاتاي آمين كن فضيلة أرففارا شنفان نمني يرودان غرم الزيدار فضيلان إني أرغتو الدنو من الإمام إمامة تديهاتني تاو أرغتين إمامة تديهاتني تاو كوا الله فامتلا فضيلان غرم أولي كنجر هم غر أولي كانت أولدهم فضيلان دبلت غرم الزيدا كانت هم غر دودوب كانت قد سقوم فضيلان كنسا خيرين هم دودوب كانت تجسدون سرا كنسا ديم نمني يرود هم فغر أولي كان أرغته إمامة تديهاتي تاو أرغته جتشو وهذه فضيلة عظيمة كن فضيلة قدور نبي ربي عليه الصلاة والسلام حديث كيست ربتني مال جدا احضر الذكر حضر خير لقفت عجل بك ذكرين اتقدم بك دعوان اتقدم اتقدت عجل النبي ربي عليه الصلاة والسلام بك مكان ربي اتدبتم بك قرآن ربي اتدبتم بك حديث نيرغم ربي اتدبتم اتقدت عجل النبي عليه الصلاة والسلام بك كن بك خيرين اتدبتم كن رياض الجنة إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا منها نمني شافي جنة هاجر النبي عليه الصلاة والسلام بكي دعوان التقدمكم بكي علمين الرتبدمكم شافي جنة هاجر النبي ربي عليه الصلاة والسلام بكي شافي جنة هاجنا يولي تيسي برترون لدى حاجة يو الرافود في انبهت إلي فارتعوا منها والراج فدوت مرانات بوبه برسول ربي صلى الله عليه وسلم يوم دبر فتاجرا فيو برا والراج فته قلبي دا والرافود بهوت برباتها كناف نبي ربي عليه الصلاة والسلام بك خيري كانت حضر اسكت تاجر النبي عليه الصلاة والسلام أما اللي ودلو من الإمام يروتي سنو غير إمامات لهذا غرا إمامات تلياتني تاون أكو مدو فنتنا مرة تركان فتني رفو بتي برا نمرة تركان فتشون دوارا ساعات مدو فنتي حتى نمني فالأولي الرابوتا تاو آدف فتيك أبو نمرة تركان فتي رفو نسانا يمم يو إمامة إمالي نمني فول دري كان تاو راجد درو مدو فودا كنسا يوم ندور رفوبات أبان دور رفه تاودم حقا نمني بكا فول دوره كان الرابوتان سا إيجا مورات أبو إمام مقفا قل لحاد داقر إماماتي إحاد تاجد النبي ربي عليه الصلاة والسلام والدلو من الإمام نبينا عليه الصلاة والسلام إماماتي إحاد تاجد فإن الرجل لا يزال يتباعد
حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها نمني جرى النبي عليه الصلاة والسلام حمو ما قرد الدوبت حمو ما مسجد الراقرد الدوبت كانت تسكون يونما جنة قالوا تألي جنة كيسا قرد الدوبت تبوتا مجان فول دروا يمر الدوبت وجرى جنة يوغل اللي سلاو قالون فدي ربي تيني رب وابيكا نمني يرو مسجد قرد الدوبت كانت تشون قرفاتو قرد الدوبت كانت نمني قد قنقلتو يو جنة لك اللي جنة تقرد الدوبت كانت كنا ما في يا ربي قرد الدوبت نتنكني ورفول درا ربنا هاتاسس جرى ور درا ربنا هاتاسس جنة قالون فضل ربيتي أتي جنة ما أرجنانا تون جنة هذا فضل من الله تلا ربيتي فول درا أرجتشونس خير الراجرام رون انتو أن جنة ما أرجنان نمي غري غري أن جنة ما أرجنان برندا فامان تاني أنا بدو من أجابنا جماري خير ربي وغرا قطة جنة أرجنان ما غرولي نبينا عليه الصلاة والسلام إذا سألتم الجنة فاسألوا الفردوس جنة يروك لتن فردوسين كرت داجن فإنه أعلى الجنة جنة فردوسين أوليتي إذا كرت داجن النبي ربي عليه الصلاة والسلام نمي مؤمنا همة عالية همة يار ألتاتو قباتشون برباتشتا يارنا ما قدبوتو تقول برباتش هم يارني كي قدي ديما ديمون هجين كي قد ديما ديم هم هجين كي قد ديما ديمون صدركان كي قد ديما ديم هم فول دريت هدتون هجين كي أولشي كرا هم هجين كي أولشي كرون ربين برا صدركان أرغت ورقنا ربنا هاتاز آمين ورا كزت ملكا ربنا هاتاز كان فبولين كيا نمني درتي ديمو رادو دوبتي ديبو غرا جنة كيست اللي دوبت تركيبا مجتشو حديث رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان فغرا فول درتي ديمني يرود انغرا مسجدا ديمني يرود انغرا صف الاول يرود انغرا امامات تلهاني فضيلا كان ارغچون وان غدادا ورت ملكا ربنا وتعالى ان جهفان ادراك السنن القبليه سنة نمني يرود انغرا صلاه دو فضيلان اني ارغتا جرو سنة قبليه سنة صلاه دور صلاه تو ارغتا يجو صلاني هندي قبليه قبا صلاني هندي وانتي صلاه تاي ون سنة قبليان قبنه انجو جمعه مله جمعه قفمله صلاني هندي قبليه قب بين كل اذانين صلاه صبحي نمني يرود عنده في قبليه صبحي صلاه ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها سنة صبحي ركعة لما قف صلاة دنيا وان دنيا كان الرجل تجعل تجاه النبي ربي عليه الصلاة والسلام صبحي متي برا صبحي متي سنة صبحي ركعة لما أرقدت صلاة بكثيتي دنيا فوان دنيا كان الرجل تارقد تجعل إنه ما كتيت نمو مبايئ ترقتا جرامي الحمد لله رب العالمين فضيلة سين كبوكا يا رب نوكين فضيلة سنة صبحي كان كيسا جرو يا رب نوكين أما اللي سنة ظهرين قبلية كباب بليين ظهرين سنة قبلية ركعة فرقبة نبي ربي عليه الصلاة والسلام من صلى 4 قبل الظهر و4 بعده نمني ركعة فرزوري دور صلاة سنة ركعة فرزوري بود صلاة حرم على النار إبدي سرتي حرامة أجي النبي ربي عليه الصلاة والسلام ركعة سبيتي تبرا لافتو ويتي برا ركعة فردورة دورة بوتو ودفت مالك جدو سنجد أيو برا لفاكافتي صلاة سكجيل شسايو وتو ساعتي دورة بوتو دفت ركعة فرنكا تون دبل موتو جرات دبل سنجد وانا جت رب عرفن كان يورب فتة زوري صلاة كاتي عفر يورب فتة إبدا حرام سرت قرجا رسول ربي عليه الصلاة والسلام فضيلة قد كناتو يرون المسجد رفني وان يرون رفني صلاة مو كنا أرغتمو حجتمو كنا كيسا جرو كيسا نمني أرغتو نما يرون أن رفي أكنا مبليين
نمني عصري در يرودان في صلاة رحم الله امران صلى قبل العصر 4 نمني عصري در ركعة فر صلاة رب رحمته إسافة قد جتشو دعاء رسول ربي ترجل صلى الله عليه وسلم يو عصري در افترك عالم قبل يا صلاة دعاء إرقم ربي أرقتا مغرب در سكن مجرى أكن ما عشاء در اللي أكنت فديلان سابق كميرو بتمور أبو اللي فديلان أكنت قدتشور أبو اللي إنو مجرى أبوليين غرا مسجدات أسر الديمون فائدة قدوا كان كبجتشورا كناف غا أبوليين كيا مجرشان فديلا نمني يرود عن غرا مسجدات وفي نمني يرود عن دربو غرا مسجدات وفي وان النرغة ترى إن مجرشا يوكا تربفا الحضور إلى المسجد بسكينة ووقار سوت من ديماني غرا مسجدات وفون قود نما يرود عن كايت نما يرون كايتو سوتان ديماني غرا مسجدات وفو كان أرغت سوتان ديماني غرا مسجدات وفون كن تزازي رسول ربي تتجرى أما اللي ربي اللي غرا مسجدات سوتان ديمو تنواجد عرفتني ديمون غرا مسجدات هم بربات فالسعي الذي يفعله كثير من الناس لإدراك الصلاة يفوته السكينة نمني أذانين لا إقامان قد أمنان غرا صلاة ديدان ها دي غرا صلاة ركعات كن دبارا حق ونفيق ممكن ركعتي تكون كان كانت تبوتچو يا داود مفديلار گچو صلاة حرمتنا ون ركعات كن دربار جنة في دوفي إذن كنا دربين جچو رمو كاي ارغنم صلاة كاي ركعات كن تبوتچو تاتي آودا يو فضيلتين دن دربيني ته درانو وان گدا كنا اولي تدربي فضيلة ركعات كو كنا دربيني وته كنا درايو واميقة تدربي دعاي ملائكات تدربي دعاي ملائكة ربي تدربي استغفار تدربي دعاي أذاني في قاما قدو تدربي قرأ إمامات تديهاتني تاو تدربي صف الأولي تاو تدربي واحد تو إضافة لكن إنه كنت تري والكاني تو مقولت شوتا تاودا نمني دي أنغرا صلاة تفيقو طمأنينة سلا نمني غرا مسجدات تديمو أرغتو يوكا أججمي أبو التجريتشو ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال إذا سمعتم الإقامة يروا إقامة رجيسا جاء النبي عليه الصلاة والسلام يروا صلاني أقاممو دغيسن فامشوا إلى الصلاة وعليكم بالسكينة سوتو مانغرا صلاة دي ماجا إقامان قد أمير يتنين في جنا إقامان قد أمير يتنين تركان في والكيسا يافنا سوتو مان دي ماجي غرا صلاة قطا فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فاتموا وان ارغتن صلاة وان تبدن اتمغوت داجا النبي ربي عليه الصلاة والسلام سلا ونذر بدرب راوالا من ابنا ونذر بمال تدرب فضيلان محمد دبته مهندسا درب جرا امو ارغ اقامان قد امي غر صلاة تفيقون كن امو امري دوا رسولا كان خالفوتم مو ارغم ونجلت اجر يچو سلا درو فودا مودان فضيلا سنت درب إرجع قام في قرآن مود وإرجع مر ربي دوّن كنا خالفوت وإرجع ماجرا يرود أنجر صلاة تديمون برباچ ساتو الرافود أن أبولين كيا غارين إسا صلاة تسينا مي في كيتشان غارين إسا إقامان جل مي في كيتشان أكسر دفا كنا جدوتي أذاني داف أقاما كنا جدوتي فضيلان نما درباجر وان همناتي مدي يرو كنا كيس وني نما جلالافي wanni namni giroo dhabe wanni namni tasalaaffise dura bu'anii gara masjidaa kana yeroodhaan dhaqanii taa'anii zikrii gochuu taa'anii quraana qara'uu namni gara masjidaa kana yeroodhaan dura bu'ee dhufee qabliyyaa kana argataa xumaaniinaadhaan salaatuu argataa ammoo yoo xiqqaate quraanuma aayata 10 aayata 5 aayata 6 qara maal jedhe sheekhiin مچرشا كان رتي
نمني فإذا حضر المصلي إلى المسجد مبكرا لأمكنه على أقل تقدير أن يقرأ 20 آية. نمني يرود أيو غير مسجدا كان دفه بشيسينه يولال يو دانيسو ابن الله قرآن يو قرأ آية دقدمة قرأ دنداج يو بشو رجن قرآن ما بشو قرأ يو جن نمني آية دقدمة قفا قرأ وقابر نمو ما جلبو سيد فلان آية دقدمة قرأ وارغة تجي ساعتي تكو كيسا جتشورا صلاة تكو كيسا تي آية دقدمة قرأ وفي اليوم 100 آية قيات آية دقدمة قرأ وارغة ظهري تدقدم عصري دقدم يروشني دبامي دي جران دقدم يروشني يوقره وقتي شان الرت آية دقدم قفا يوقراته قانيت آية دب نمني جران نمني قانيت قرآنا قران جران فهو المحروم إننا ممرب خيري سدبسي جران نمني قانيت قرآنا قران أولو وقانا ما قرآنا قران تاي ملي نمني قانيت قرآنا قران أولو محروم تاجر إنو كن يو وقتي رت دقدم قران قيات دبتك قراجان قياتك وفي الأسبوع 700 آية تربيت قدتي آية دب تربة قراجان تربيت آية دب بلا تعابين إن تعابين هجيسان تعابين مشكان كمسنين ركون تقصتين دفنين ساعاتي وان برار رأتو إرانشتين وان براهم دمكة جرتجتتا دقيقة مغبابدو كان وجهته تربيت آية دب تربة قرأي أرغم جن وفي الشهر 3000 آية جاءت كتي آية كما سدي جاءت كتي آية كما سدي جتون آية القرآن كما جاء فمي كجرا كما جاء هو يمدي نصفي ما تديات ريتشو نصفي تديات ريتشو جماشي ولا كاغه ريتشو يسيد امتياتي ركعة دربوتي آية لم آية دقدم آية دقدم دفتي دربوتي دفتي قراتو غافة جياتو قرآن كتير دانغهو تجرت غافة جي علما قرآن ختمتت إنتي غنم قراتو توافو إنتي ساعتي بقنا كيتي قراتو توافو إنتي ساعتي آدفت قراتو توافو قرآن جي علامات ختمون نما دقيقة بيچو كان آية دقدم قرأتو يو ختمو رب سالافسا كوني فضيلة غرغدا فضيلة بريدة وتو أسدمني أرغني رحمن ربي قلبي تنم وجن طمانينة أرغچ وجن رحمة ربي برا أرغچ وجنين خيري كوسا كان أرغچ داف ديمنا إن شاء الله بولين كيا ودي غر صلاتاتي يرود أن ديمو كيسا جرو فضيلان سا بايدا هذا قليل من كثير كن دنور راوا بشور مسيد بدي دنون وبولين كيا نمني تسيني دنو ساسنا أرغتا مينما اتسيني وان دنو دبتا مكان أرغت ربنا عطايس يا رب التنم الكيس غرا صلاتات در ديمو كنا يا رب قودك إن نوتاسس يا رب نوتاسس ور كيستو صبح سلفون نجن سينا كسا سلفا يروها سامنا مغرير را صلاة صبح كنا جن وقتي سهوري گنگمين نگاهمو جل قدين يارو سهوري نياتمو متي برا فرمضان كيسا سهوري نياتني كاني تاتي آني دفن سنا متي بر يارو رمضان ننجر وقتي ساعتي سهوري نياتمو كارا كان الرئيو قدي بحان گنگمي ور سلفتوتا كان غرا مسجدا ديمني صف الاولي قبتني دربو اني مسجد ارغما ربي صلاتودا صفي درافي كيتيانو قبچودا كان جري ديمن وقتي ساعتي سحوري گنگمين جرا دغهمو جل قبجين وقتي نو مالي تجرو جران وقتي متي الا من رحمه الله نما رب رحمته کو ديف مالي يارونو ترفيتي الفاتحه كي سگلي جور يارونو براها كي سگلي جور براها كي استعمل نگيسا يارونو گلي جور جرقات الكانه أسين درا الكانه وتري صلاتني أسين درا قباهني أما يرو سحوري درا بو أني گنگمو جل قبانيرو فانوشي دا صلاة دو من جن صلاة صبحي
فانوسي قبسيفتني إفا قبسيفتني صلاة ديمن جن يا رب نتلافس يا رب نتلافس يا رب نتلافس ساعات غير يا رب نتلافس ساعات هاجهم على خير نونجين يا رب نتلافس خيري وان دبن كنا كيس جرتو هند دربا يا رب نوكن إلا تكو كنا نما سفل أول كنا رتي أول سام ربنا عطايس نما جرا صلاة كنا يا رود أنجر مسجدا كنا ده مورتي أول سام ربنا عطايس ليك قلبي كنا كنا جرا مسجدا كنا تدي مورب بشيدا خلافس فولدرت تدي مورب بنو خلافس دوبت تدي مورب بنو راح ديدس gadi cunkur hamu rabbinu raha cunkurs oldemu rabbinu falafes wanuma hunda keessattu rabbi oldemunu falafes ya rabbi olin nudem ya rabbi olin nudem ya rabbi siddan da olin nudem dunya keessatille olin nudem dinu keessatille olin nudem ya rahman olin nudem oldemunu tujuru kan nundem sisin guddachuna tujuru nun tikkesin fuldurra tujuru dubbanun godin nashaatana tujuru dun kukunun godin otu ishqin jiru gaflanu rankayin hamma dunya kana rajran nun beenu ya rabbi gaflanun jiraachisin hamma dunya kana rajran wan nugaffalchu ukubanu gaffalchu yaadonu gaffalchu wan nashaatanu keestafutu ya rabbi nu keestafutu wan nashaata ibadanu keestafutu ya rabbi nu keestafutu ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته